بالصلاة على النبي الوزة بتاعتنا نايمة راقدة على البيت بتاعها اهو. بسم الله ما شاء الله. طبعا هي تحتها دلوقتي 9 بيضات بتاعتها. بسم الله ما شاء الله. هي بتقعد حوالي 30 يوم او 31 يوم. بالصلاة على النبي، ربنا يحفظها يا رب ويبارك فيها ويقومها بالسلامة. حطيت لها ربة وحطيت لها خس وحطيت لها خضروات وحطيت لها حاجات كتير خضرة، وبسم الله ما شاء الله زي العسل اهي. تابع معايا عشان يوصل لك كل جديد، واشتركي في القناة وفعل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.